غمض عينك يا حمودي نشوف. وانا نغمض ولا نفتح؟ لا لا، معليش، انت ماهيش بيدك. Normal. غمض عينك يا حمودي، ما تحلش، ها؟ احكي له واش كاين. الله يبارك، الله يبارك، كنت تفتح عينيك ولا في الأحلام. الله يبارك حمودي ولدي. تبل حمودي، تشوفها روعة. تبل سرير ضواو، طبلات، بيرو. طابلات تاني. بيرو. الله يبارك. قولي حل عينيك. حل عينيك، بسم الله. شوف حمودي ولدي، بيبارك ولدي بالعافية. ولدي الحسيس دار ولدي في بلاصة بويا، دار ولدي الغالي العزيز الغالي الحنين. ربي يبارك، ربي يبارك، ربي يفرحك، ربي يهنيك حمودي ولدي، ربي ينجح في قرايتك يا يما العزيزة، توقف معايا بابا ولدي، ربي يخليك حمودي، كتر خير، ربي يفرح. حمودي هذه بيتك، mais توعدني انه تقرا. إيه. توعدني وعد الحر. ها حمودي توعدني. إيه. وعد الحر. إيه. هاي تعيط لي ماماك. الله يبارك. قلت لي هذاك النهار قعدت لي هنا وبكيتني. الجار سلف له طابلات وجابها لهنا وبدا يوريها لكم وقال بارزة ولا ليك انت، قال اذا تقدري تشريها لي. قال لي انا وزدت قال بارزة اذا تشريها لي. ما نسيتكش صاحبي. معاك خلاص. ربي يعيشك، ربي يحفظك، كتر خير من الخير. ربي يعيشك. هادو الناس تاع خير هما اللي جابوها لك. كتر خيرهم، ربي يفرحهم باش يتمنوا فيه في الدنيا دي.